no gold is not in her. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله عندنا مع التلاميذ ديال التاسعة إعدادي exercice calcul sur les racines carrées، الحساب في الجذور المربعة. نتوما كتشوفوا التمارين عطيتكم 4 ديال التمارين ها هما فين هما، لكن قبل ما نبداو في التمارين غنذكروا بالقواعد اللي كنا عملنا. دونك لا racine carrée de a au carré égale à a. La racine carrée de a fois la racine carrée de b égale à la racine carrée de ab. On a fait aussi la racine carrée de a sur la racine carrée de b égale à la racine carrée de a sur la racine carrée de b. Bon, lorsqu'on a cette forme là, اللي كتكون عندنا هاد لا فورم هادي كنضربوا في المرافق. اذا تعقلوا الفيديو الثاني الفيديو الاخرين عملنا قبل هذا، بحال دابا عندك مثلا فوالا 3 sur la racine de 2. دونك كتعرفوا على ان ما خصوش يبقى لنا الجذر مربع هنا في المقام، كنضربوا في المرافق. on multiplie par l'expression conjuguée. Donc l'expression conjuguée هي l'expression conjuguée de la racine de 2 et la racine de 2. Donc elle met 3 racine de 2 sur la racine de 2 fois la racine de 2. كتعطينا 3 racine de 2 sur racine de 2 fois racine de 2 هي racine de 2 au carré. كتعطينا 3 racine de 2 sur 2. بون شنو يا خويا نذكر؟ غادي نحتاجو كذلك المتطابقات الهامة، ولكن ماشي دابا، حتى نبداو في التمارين ان شاء الله ونعطيكم المتطابقات الهامة اللي غنحتاجوها. بطبيعة الحال غنحتاجو 3 ديال المتطابقات الهامة. on a besoin de 3 identités remarquables. Bon, on va commencer par l'exercice A. Voilà, A égal. Donc دائما انا كنوصي بها ملي تكون التمرين ملي تشوفوا في السبوره خصك تنقلوا بطريقه صحيحه. يعني ملي تنقلوا راجع داكشي واش عملتيه هو هذاك ولا ما عملتيهش هو هذاك، لان بعض المرات تعاود غتنقل هنا واحد غتنقل جوج، اولا تعاود تعمل زائد تعمل ناقص. مشى هذاك التمرين دابا ملي نجي نقل. دونك la racine de 2 plus 1 racine de 2 plus 3. دونك حنا هادشي كلشي شفناه في الثمنه. ملي كيكون عندك مثلا A plus B facteur de par exemple de C plus D, on va développer cette écriture. غادي نشرو هاد الكتابه هادي. كنضرب A في C A في B A في D ثم غنضرب B في C B في D. ولكن قبل ما نضرب عدد في عدد كنضرب دائما الاشاره في الاشاره. إذا حنا نتوما غتشوفوا الإشارة ديال هذه زائد زائد أ زائد سي، يعني زائد زائد كيعطيك زائد، دونك كتعطينا أ سي. عاود زائد أ في زائد دي زائد في زائد كيعطيك زائد أ في دي أ دي. عاود هنا عاود زائد ب في زائد سي زائد في زائد كيعطي زائد، و ب في سي كتعطيك بي سي. عاود زائد ب زائد دي زائد في زائد كيعطيك زائد بي دي. شوف دابا حنا غادي نبدلو نعملو في عاود هنا زائد نعملو ناقص. يعني غادي نشوفوا الطريقه. عندنا بلس ا فوا بلس سي، بلس كيعطينا بلس ما حتاش نكتبوا في الاول ا سي، بلس فوا موان كيعطينا موان ا دي. maintenant بلس فوا بلس كيعطينا بلس بي سي، بلس فوا موان كيعطينا موان بي سي. متفقين؟ انا دابا نشوفوا مثلا غادي نبدلوا هذا باغ موان. Plus par plus كيعطينا plus AC، plus par moins كيعطينا moins AD، moins par plus moins BC، moins par moins كيعطينا plus BD. واللي ما هضمش هادشي هذا يرجع لديك الفيديوهات الاولانيين اللي كنت عملت واحد 2 ديال الفيديوهات على الاشاره، يعني كيفاش نتعامل مع الاشاره. لان اذا كنتي الاشاره ما عندكش مزيان ما كتحكمش فيها، دونك ملي غادي تجي تضرب راه دائما غادي يكون عندك مشكل. فوالا دابا غادي اون فا كومونسي باغ ليكزارسيس. ملي كيقول لك هنايا كالكولي اون فا ديفلوبي ا، غادي نشرو ا. دونك بحال اللي قلت لكم دابا عاد ملي غتجي تنشر غنضرب هذا في هذا، هذا في هذا، من بعد هذا في هذا، ثم هذا في هذا. سي تري سامبل. ودائما ملي تجي تضرب دائما ضرب الاشاره في الاشاره، لان كل عدد كتكون موراه الاشاره.
مثلا العدد هذا واخا ما بيناش الاشاره ولكن عنده واحد الاشاره ديالو هي زائد. هذه اللي كيجي في المرتبه الثانيه عنده الاشاره باينه، ولكن هذا واخا ما تكونش عنده الاشاره، اذا ما كانش عنده الاشاره كتكون زائد. اللهم اذا كان سالب غتكون باينه، غادي يعمل لك ناقص جذر جوج. اذا غادي نضرب غنعمل ا يساوي، ودائما ملي تكون كتعمل الشغل ديالك اعطي شويه ديال الاسباس بين السطر الاولي والسطر اللي كاين، ما تضيقش الخدمه، لان اذا ضيقتي الخدمه راه ما هي لا الصالح ديالك ولا الصالح ديال الاستاذ. لان اولا الاستاذ ملي غادي يكون كيصحح، الاستاذ كيكون عنده بزاف ديال لي كوب بيرسون يصحهم، كيلقى مشكل دائما كيتعصب الاستاذ. علاش؟ لان كيكون الخط ماشي مزيان ولا كريتور اونتاسي، هذا دخلت هذا لا نخدم ما نباليش القضيه ديال الورقه. اذا كنت غنعمل مثلا ورقه وحده نعمل جوج ديال الورق، ولكن الكتابه ديالي تكون واضحه وتكون مقروءه والتمرين يكون مزيان، حتى واذا خطيت مثلا في التمرين ونرجع غنكتشف الخطا ديالي فين هو. مفهوم؟ دونك كنا غنعمل هنايا راسين دو 2 فوا راسين دو 2، هي راسين دو 2 بلوس باغ بلوس كيعطينا بلوس، ما حتىش نكتبو في الاول. راسين دو 2 فوا راسين دو 2 عاود plus par plus, il nous donne plus, il y a plus, racine de 2 fois 3. Alors, on va plus par plus, c'est plus, 1 fois racine de 2. Plus par plus, il nous donne plus, 1 fois 3. أنا كنمشي بالتفصيل الموبيل باش تاو التلاميذ اللي هما ضعافين يقدروا يتمشاو معايا. دونك فوالا ايكال دابا هنايا جذر جوج، عقلتم ملي كنكون عندنا جذر la racine carrée de A fois la racine carrée de A égale à la racine carrée de A au carré. أو لا إذا بغيت أنا نمشي معاكم بعيد، اللي كيكون هكذا كنعمل بجوج فيهم كيكونوا سوزان راديكال، كيكون عندهم راديكال واحد، من بعد كنعمل A au carré. صافي هذيك ديك القاعدة ديال A la racine carrée de A fois la racine carrée de B égale à la racine carrée de A fois B. غير هنا عندك نفس الحرف، عندك شي كيتعاود هنايا. دونك غادي يكون عندنا la racine carrée de 2 fois 2 plus الحقيقة قلنا 3 fois racine de 2 هي 3 racine de 2. عندك ما تعمل هذه، عندك يجيبك الله تعمل racine de 2 fois 3 غتعمل لي racine de 2 fois 3. لا غلط، لأن هذه سون راديكال، هذه ما عندهاش شي راديكال. 2 عندها لو راديكال ديالها، هو لو راديكال ديالها. الحق 3 سون راديكال، ما يمكنش شي واحد عدد ما عندوش الجذر نضربو في واحد العدد نعملو واحد العدد اللي عنده في الجذر ونعملو تحت الجذر واحد. لا خطأ، هذه كتابة خاطئة ردوا بالكم فيها. دونك هنا راه عندي جذر جوج ثلاثة، راه عندك ثلاثة ديال الجذور ديال جوج. on va continuer. Donc plus 1 fois racine de 2 égale à racine de 2. Donc أي عدد ظرف واحد كيساوي نفسه racine de 2. 1 fois 3 égale à 3. Donc A égale, donc غتكون عندنا هنا racine de 2 au carré plus 3 racine de 2 plus racine de 2 plus 3. A égale, donc هذا راه استوفى لو كاري ديالو. دونك كنقدر نخرجوا لو راديكال كيصبح غير جوج. plus 3 racine de 2 plus racine de 2 هي 4 racine de 2. كتعرفوها كنا عملناها مرة أخرى. إذا عطيتك racine de A plus racine de A plus racine de A plus racine de A égale شحال de racine عندك؟ 4 racines. 1, 2, 3, 4. Donc 4 racines de A. فهمت؟ Donc هنايا 4 racines de 2 plus 3. Donc A égale. Donc شنو اللي غادي يقدر يتجمع مع بعضياته؟ اللي غادي يقدر يتجمع مع بعضياته هذا مع هذا بحق هذا ما يقدرش يتجمع معاهم. دونك غادي نرتبهم. Voilà 2 plus 3 plus 4 racine de 2. A égale 2 plus 3 égale à 5 plus 4 racine de 2 وكتبقى هكذا ماشي تخرج هكذا كتبقى ما عندهاش حل اخر. بون maintenant on va passer à l'exercice B. B égal. دونك عندنا عاود نفسه هذا نفس التمرين اللي عندي تما. racine carrée de 5 plus 2 fois 1 plus racine de 5. دونك نفس الطريقة، هذا في هذا من بعد هذا في هذا، ديك الساعة هذا في هذا وهذا في هذا. دونك allez B égale racine de 5 plus par plus, il me donne plus. Donc racine de 5 fois 1. عاود plus par plus كيعطينا plus، هي plus ديال racine de 5 مع plus racine de 5 كتعطينا كتعطينا plus. Racine de 5 fois racine de 5. D'abord plus par plus, plus de 2 par plus de 1 كتعطينا plus. 2 fois 1
il y a 2 fois 1, plus par plus, quand ça fait plus, 2 fois racine de 5. B égale. Racine de 5 fois 1 égale à racine de 5. Plus racine de 5 fois 2, il y a racine de 5 fois 5. Donc il y a sous un radical, sous un seul radical. Plus 2 fois 1, il y a 2. Plus 2 fois racine de 5, il y a 2 racine de 5. هذه هي donc B. B égale. Donc عندك تما la racine de 5 plus racine de 5 au carré plus 2 racine de 5. Donc هذا غنعمل مع هذا. B égale racine de 5 plus 2 racine de 5 لأن نفسهم. هذا غادي يكون زائد 5 لأن السوفات لو كاري ديالها غادي نحيد الغاديكال ديالها دونك غتبقى 5 plus 2. Donc B égale racine de 5 plus 2 racine de 5 il y a 3 racine de 5. Plus 5 plus 2 il y a 7. Donc B égale 3 racine de 5 plus 7. On va passer maintenant à l'exercice C. C égale. Donc C égale racine de 3 plus 2 racine de 3 moins 5. Allez, donc, là, c'est égal. Donc, دائما هذا في هذا وهذا في هذا وهذا في هذا وهذا في هذا. Donc, هذا signe plus par signe plus كيعطينا plus. Racine de 3 fois racine de 3. دابا plus par moins كيعطينا moins. Plus ديال racine de 3 و moins ديال 5 كيعطينا moins. Moins racine de 3 fois 5. Pardon, racine de 3 fois 5. D'abord, on nous donne plus par plus qui a plus. 2 fois racine de 3. Plus par moins qui a moins. 2 fois 5. Donc c'est égal. Donc racine de 3 fois 3 moins. Racine de 3 fois 5, il y a 5 racine de 3. Plus 2 racine de 3. Moins 10. C'est égal. Donc, on a la racine de 3 fois la racine. On a 3 au carré. 3 au carré. Moins 5 racine de 3. Plus 2 racine de 3. Moins 10. C'est égal. On a 3. Moins 5 racine de 3. Là, madame, là, c'est moins 5 racine de 3. Ou la khali blati. Had 3, on a moins 10. Moins 10. On a moins 5 racine de 3. Plus 2 racine de 3. Donc, c'est égal 3 moins 10. إذا كان عندنا جوج ديال الأعداد عندهم إشارتان مختلفتان كنعمل الطرح ثم إشارة أكبر عدد. غنعمل 10 ناقص 3 هي 7. أكبر عدد هو 10 دونك غتعطينا موان 5. موان 5 راسين دو 2. باردون. كاين غلط هنا راسين دو 3. دونك موان 5 راسين دو 3. plus 2 racine de 3 كتعطينا إذا عملت 5 ناقص 2 هي 3 أكبر عدد هو 5 دونك غتكون عندنا موان 3 racine de 3 دونك هي هذه سي صافي واضحة الأمور. Bon, d'abord on va passer à l'exercice D. Bon, avant de passer à l'exercice D, il faut se souvenir des identités remarquables. قبل ما ندوزو l'exercice D غادي تفكروا المتطابقات الهامة. On a 3 identités remarquables. عندنا 3 ديال المتطابقات الهامة qu'il faut les apprendre de droite à gauche et de gauche à droite. خصك تحفظوهم من اليمين لليسار ومن اليسار لليمين. يعني تحفظوهم من جوج ديال الجهات. Bon, la première identité, on a A plus B au carré. La deuxième identité, A moins B, le tout au carré. La troisième identité, A moins B, facteur de A plus B égal. إذا نذكروا عندنا هادو كيتشابهوا بجوج ديال الحوايج. فين كيتشابهوا؟ جوج فيهم عندهم A au carré. A au carré. عندهم هنا جوج فيهم عندهم بلس B au carré. بلس B au carré. فين كيختلفوا؟ اللي عنده بلس كتعملوا هنا بلس واللي عنده موان كتعملوا موان هنايا كيختلفوا ب 2 زابيل. مع الاختلاف ديالهم 2 زابيل. 2 زابيل. دونك هذا اللي عنده بلس كتعملوا بلس 2 زابيل، اللي عنده هنايا موان كتعملوا هنايا موان 2 زابيل. هذا الاختلاف ديالهم. بون بالنسبه لي دونك لا ترويزيام ايدونتيتي ريماركابل A moins B facteur de A plus B اولا كيعطيوها لك A
بلس بي فاكتور دو ا موان بي بحال بحال. دونك دائما ملي يعطيو لك هادي شنو كتشبر؟ كتشبر هذيك اللي فيها موان. هادي غنشبر باغي نكتبها سون بارونتيز، غنكتب ا موان بي وغادي تعمل هنايا او كاري. دونك غتكون عندنا هنايا ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي ايكال ا او كاري موان بي او كاري. ا ناقص بي عامل ا بلس بي كتعطينا ا اس 2 ناقص بي اس 2. كذلك ملي كيعطيك دابا هذه فين غنحتاجها؟ غنحتاجها في النشر. لكن ملي غادي يعطيونا مثلا هذا نعملوا مثلا فاكتوريزاسيون اولا نكونوا غادي نعملوا مثلا نخرجوا واحد المعادله، بعض المرات كنحتاجوا باش ندوز من هذه الكتابه لهذه الكتابه. دونك انت ملي يعطيك ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري خصك تعرف تنتقل من هذه الكتابه لهذه الكتابه. عاود ملي يعطيك ا او كاري موان 2 ا بي بلس بي او كاري عاود خصك تعرف تنتقل من هذه الكتابه لهذه الكتابه. ملي يعطيك ا او كاري موان بي او كاري تنتقل من هذه الكتابه لهذه الكتابه. خصك تمشي بجوج. هذه الكتابه هذه ديال ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك كاين التلاميذ اللي كيحفظوا لي زيدونتيتي ماركه بغا تقصي يعرض عليك من جوج ديال الجهات. تقول له ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري يقول لك ا بلس بي لو تو كاري، ماشي ما عندوش شي مشكل. ولكن اذا بدلتي له غير شويه مشى. بحال دابا اذا جبرها مثلا تقدر تجبرها هاد لا بروميير ايدونتيتي ريماركابل tu peux la trouver sous forme de a au carré plus b au carré plus 2ab. تقدر تجبرها هكذا. تقدر تجبرها عاود sous forme de 2ab. تقدر تجبرها 2ab plus a au carré plus b au carré. ما خصكش تدهش، سواء لقيتيها بهذه الكتابه او لا بهذه الكتابه راه بحال بعضياتهم. او نفس القضيه بالنسبه لهذه. عندك دابا هذه هي كامله في الكتابه كانك تقول ا بلس بي لو تو او كاري. كذلك la deuxième identité tu peux la trouver sous forme de a au carré plus b au carré moins 2ab. تقدر تجبر moins 2ab plus a au carré plus b au carré. donc c'est la même chose. هنا تبدل غير الترتيب، ماشي غادي تبدل الترتيب انت غتذوق وما تفهم والو. واخا يتبدل الترتيب ماشي مشكله. بون كذلك هذه هي تقدر تلقى مثلا ا او كاري موان بي او كاري، ولا تقدر تلقى موان بي او كاري بلس ا او كاري. ديك الساعه انت عاود له الترتيب ديالو وخدم بها. دونك الترتيب ما خصوش يدوخنا. شوف لي مزيان. دابا عندنا دي ايكال لا racine carrée de 5 moins 1 facteur de racine de 5 plus 1. شمن ليدونتيتي ريماركابل اللي كنجبر العدد الاول ناقص العدد الثاني في العدد الاول زائد العدد الثاني. حنا نقولوا العدد الاول هو ا والعدد الثاني هو بي. هذا العدد الاول هو ا والثاني هو بي. اذا ملي كنقول العدد الاول ناقص العدد الثاني مضروب في العدد الاول زائد العدد الثاني، هذه سي لا تروازيام ايدونتيتي ريماركابل. دابا عاد قلت لكم ملي تجبر بهذا الشكل شبر غير هذه اللي فيها ناقص. تعمل لها ا موان بي، عمل لو كاري هنا ولو كاري هنا يعطيك ايدونتيتي ريماركابل. صافي. دونك فين هي دابا؟ ها هو العدد الاول وهذا العدد الثاني. العدد الاول ناقص العدد الاول، عفوا العدد الاول ناقص العدد الثاني والعدد الاول زائد العدد الثاني. دونك في هذه الحاله شنو كنجبر؟ كنعمل العدد الاول وغنعمل له لو تو او كاري موان لو دوزيام نومبر لو تو او كاري. خدم بالاقواس تساوي اذا جاك العدد طويل، حيت تقدر مثلا تجيك هكذا العدد الاول يكون هو 2 راسين دو 5 مثلا موان 2 او لا باغ اكزومبل موان 3 راسين دو 2 ياك. عاود 2 راسين دو 5 بلس 3 راسين دو 2. دونك اذا ما خدمتيش بالاقواس تقدر تدوخ. ملي غتجي تطبق مثلا ليدونتيتي ريماركابل كاين التلاميذ اللي غادي يمشي من 2 راسين دو 5 لو تو او كاري موان 3 راسين دو 2 لو تو او كاري. هذا غلط. علاش غلط؟ لان هو العدد الاول كامل اس 2. دونك il faut pas oublier la parenthèse. والعدد الثاني كامل اس 2 il faut pas oublier la parenthèse. ما خصنيش ننسى القوس. علاش هذه غادي تعطينا 2 اس 2 جذر 5 اس 2 ناقص 3 اس 2 جذر 2 اس 2 تحسبا للقاعده اللي كتقول ا بي لو تو على بويسونس ان ايكال ا بويسونس ان بي بويسونس ان. كنطبق هذه القاعده هذه
صافي تفهمنا. دونك على داك الشيء دائما خدم بالاقواس الثالث، خدم بالاقواس. واخا دابا هذه سامبل، هذه ان او كاري نورمالمون كاين الاساتذه يقول لك ما تحتاجش تعمل الاقواس، ولكن انا كنقول لك الثالث تعمل الاقواس باش اذا كانوا عندك عدد مركب من جوج ديال الاعداد باش ما تلفش. واش واضح ولا باش ما تعملش بحال الخطا اللي عملنا هنا. عندنا هنايا دي ايكال دونك لا غاسين هذه هي غاسين دو 5 او كاري، دونك لو كاري كيدخل داخل موان 1 او كاري هي 1. شحال هي لا غاسين كاري دو 5 او كاري؟ هي 5 موان 1، دونك دي ايكال ا 4. ها هي تري سامبل، سهله بزاف، ماشي ما فيها شي مشكل. انا غادي نعملوا مثلا شي وحده بحال هذه باش ما تدوخوش ان شاء الله. غنحطو شوف شنو عندك هنايا. باغ اكزومبل غادي نسميو هنايا exercice x باغ اكزومبل. x égale 2 racine de 3 moins par exemple 3 racine de 5. 2 racine de 3 moins 3 racine de 5. فهمتوا مثلا عندك هذه c'est une identité remarquable. a ناقص b عفوا a ناقص b في a زائد b. دونك شنو غننقل بعدا هذه 2 racine de 3 moins 3 racine de 5 facteur 2 racine de 3 plus 3 racine de 5. On va appliquer la règle de l'identité remarquable. Donc qu'est-ce qu'on va faire? غنشبر هذه اللي فيها moins 2 racine de 3 moins 3 racine de 5. غادي نعمل لهم دي بارونتيز هنا، هو دي بارونتيز بحال ديال السيتكم، وغادي نعمل هنا لو كاري. هاي او كاري او كاري. حنا كنعرفوا اذا كانت عندنا ا بي لو على بويسونس ان كتوزع عليهم هاد ان كتجي لهنايا وكتجي لهنايا، غتكون ا بويسونس ان بي بويسونس ان. دونك عندنا هنايا x égale هاد لو 2. Voilà, on va les distribuer sur le 2 et le racine de 3. Donc 2 puissance 2, racine de 3 puissance 2, moins 3 puissance 2, racine de 5 puissance 2. Donc x égale 2 puissance 2 égale à 4, racine de 3 au carré c'est 3, moins 3 au carré c'est 9, racine de 5 au carré c'est 5. Donc allez, on va faire la multiplication. 4, voilà, x égale. Donc 4 fois 3 font 12, moins 5 fois 9 fois 5 c'est 45. Voilà, x égale. Donc ملي كيكون عندنا عددين كيختلفوا في الاشاره كنعمل الطرح، من بعد كنعمل الاشاره ديال اكبر عدد. انا غنطرح 45 ناقص 12، 5 ناقص 2 3، 4 ناقص 1 3، ثم اشاره اكبر عدد ناقص. دونك x égale à moins 33. والله انكم تكونوا استفدتوا من هذه النوعيه ديال التمارين، زيدوا راجعوهم مزيان، والحصه المقبله ان شاء الله غادي نعطي كثار من هذه التمارين هذو، ولكن كنتمنى انكم تكونوا تدربتوا على هذو باش ما نلقاوش شي صعوبه في التمارين اللي جا. وما تنساوش انكم تحفظوا المتطابقات الهامه. راه اللي ما حفظش المتطابقات الهامه ملي غادي تعطى له التمرين ما غادي يعرفش كيفاش يتعامل معاه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.